تاريخ 11 12 11 1 سنة 22. طبعا عنده هاي بايته رمادية من الدقات بايته، وهذا رمادي همين بايت اجى، وان شاء الله بلكة الله تنزل اليوم 11 1 سنة 22 الساعة ب 12. يا الله يا الله يا الله. هاي طير طبعا. يا الله بلكة الله، تعال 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 تعال. يا الله يا مسهل يا كريم بلكة الله. تعال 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 تعال. عافية عافية. تعال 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 تعال. طبعا هاي عمر ذيلها 37 يوم. تعال تعال تعال. عافية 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 عافية. تعال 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 تعال. تعال. هاي المثال رمادية من الدقات. عافية. تعال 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 تعال. عافية عافية بعد. عافية عافية بعد. تعال تعال. تعال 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 تعال. هاي البايكة الطيرة اليوم 11 1 سنة 23 الساعة ب 12:30 أذن بايتة هاي الطيرة. الله أمانة الله البارحة مقلاحة ب7:10. هاي الطيرة من الرماديات الدقات. اللهم صل على محمد وآل محمد. عافية بعد. يلا يلا بعد بعد. عافية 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 عافية. هاي بايتة الطيرة أمانة الله ورسوله، رمادية من الدقات. هاي الطيرة بايتة، شوفها هسه ان شاء الله اسوي لكم اياها بحيل الله. هاي رمادية دقات أمانة الله ورسوله بايتة. هاي الطيرة بايتة. ان شاء الله خير. طبعا مدراج حارقة ما لنا علاقة بالمدراج، هاي مدراج حارقة ما حارقة ما لنا علاقة، ما مقصودة بها الطيرة، وإن شاء الله خير.